بسم الله الرحمن الرحيم. تلاميذ السنة الثالثة متوسط، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إذا إن شاء الله العام هذا سوف نبدأ مع لو في ديفير. مع توجور العام الفات كنا نقرأ في لوتور كي راكونت دي في ايماجينير، يعني الكاتب اللي يقص قصص خيالية. مي سيت اني إن شاء الله اون فا فوار لي ريسي فريسامبلابل، سيتادير راح نشوفوا لي في ديفير اللي هي الاحداث المختلفه تاع الارتيكل جورناليستيك، وراح نشوفوا ايضا لا بيوغرافي اي لوتوبيوغرافي، يعني كيفاش نكتبوا على قصه انسان، وكيفاش نكتبوا على شخص او نصوص تاع الاشخاص يكتبوا على قصتهم الخاصه. اذا سات اني راكونتي ايضا اون فا ريستي، يعني لو تيب دو تكست سي ان تكست ناراتيف. ولكن لا ديفيرونس انتر سات اني اي لاني باسي سي كو لاني باسي سيتي دي يعني كانت دي زيستوار ايماجينير، والعام هذا سي دو غيال، يعني احداث تكون حقيقيه. في الدرس الاول الموجود في صفحه 18 راح تتبع معايا صفحه 17 و 18 لو شون ليكسيكال، راح نحلوا تمارين 1 و2 و3 في لا باج 18. لو شون ليكسيكال سي لونسومبل دي مو، مجموعه الكلمات كي سو رابورت ا ان ميم تام، يعني تنتمي الى نفس الفكره، الى نفس الموضوع، او ا اون ميم ايدي. كوم لو شون ليكسيكال دو فول، فولا ناقصه فيها او زايده، فولور، كومبريولور، بيجو، اتاك، فيكتيم. فول هنا سرقه، وهنا الكلمه راهي فيها او زايده كما قلت. معذره. لاكتيفيتي ان قال لك عطاك دو شوز، عطانا اكسيدون وعطانا ميفي وعطونا لي كاتاستروف ناتوريل، وهذوما الاشياء الثلاثه اللي راح نشوفوهم في الفصل الاول. يعني لو تكست اللي راح يجينا في الامتحان يا اما يجينا على اكسيدون، مقال صحفي، ارتيكل جورناليستيك على اكسيدون، ولا على ميفي، والا على كاتاستروف ناتورال، يا اما على اكسيدون، والا على يعني نقول احنا جريمه، والا على كارثه طبيعيه. وراح يطلب منا مجموعه من الاسئله اللي هي مثلا الجدول اللي يعطيه لنا تاع او اين وكون متى، راح نديروا عليها نماذج باذن الله. ويقول لنا ايضا كي من، ويقول لنا كومون كيفاش، والا بوركوا علاش، يعني الحادث هذا من هو المتسبب فيه، وقتاش صراه، واين في المكان. حتى في لا برودكسيون اكريت في التعبير تكون بالطريقه هذه، وبالتالي ان شاء الله راح يكون تدرج واحده واحده راح نحلهم كامل. اذا الكلمات الموجوده في الاكتيفيتي 1 باج 18 يكون الحل بالطريقه هذه. الاكسيدون فيه نوفراج اللي هو غرق تاع باتو ولا كذا دون لا مير، كراش دافيون، نوياد، كوليزيون اللي هو تصادم، كارامبولاج سي لا ميم شوز، ديراباج يعني نقولوا حنا ديرابا، يعني عبد يكون يمشي بالسياره ولا كذا يقول له ديراباج، سا سي دو لاكسيدون. بالنسبه للميفي عندنا براكاج، عندنا فول سرقه، دروغ المخدرات، براكوناج اللي هو الصيد الغير منظم، يعني الصيد يكون في غير وقته، الصيد الفوضوي هيك. لي كاتاستروف ناتورال عندنا سيسم زلازل، طومبيت العواصف، انونداسيون اللي هي السيول الجارفة، غليسمون دو تيران يعني يقع ان غليسمون في الأرضية، تورناد، إيرuption فولكانيك لي فولكان اللي هي البراكين، سيكلون ساشخاس اللي هو الجفاف، اي تسونامي تسونامي. اذا هذوما هذا التمرين رقم واحد، يعني يكون بالتصنيف، يكون بالطريقة هذه. عندنا نذكر لي زاكسيدون الحوادث، لي ميفي اللي هي الجرائم جريمة، وعندنا لي كاتاستروف ناتورال. لاكتيفيتي نيميرو 1 اعطانا مجموعة من العبارات وقال لنا صنفوها. قال لك كاينه ديلي يعني اللي هو ان في حدث ولا اون اكسيون ولا شيء بوني بار لا لوا يعاقب عليه القانون، اي باسيبل دو سانكسيون يعني يكون يؤدي الى سانكسيون اللي هو العقاب. انسوليت اللي هي الاحداث الغريبه، انسوليت سي ان في اترونج او بيزار، حدث غريب. كي رولات ان ايفينمون انابيتويل يعني يجيب لنا حادثه مش متعودين عليها، شيء ما خارق للعاده مش متعودين عليه، يسموه ان في انسوليت. تجي معاها هذه التعريف تاعها، ويجي معاها ايضا في inattendu او extravagant créant la surprise générale، يعني يدير لا سوربريز، يدير المفاجأة، يعني فيه يكون فيه عنصر يعني يكون غير منتظر، شيء غير منتظر. واما بالنسبة للكاتاستروف تكون في
ou phénomène naturel, un phénomène naturel relatant un séisme par exemple, ولا une intempérie. إذا هذه الكاتاستروف اللي هي الكارثة قال لك هي ظاهرة طبيعية يعني مثل الزلازل ومثل البراكين والأشياء الأخرى. ثم activité numéro 3 قال لك complète les phrases par les mots. أكمل الجمل بالكلمات. هي كلمة مو هنا نقصها اس. survivant أيضا نقصها كلمة اس، يعني معذرة في الكتابة تعجلت نوعا ما. a succombé عندنا victime ضحايا. a causé سبب. catastrophe يعني كارثة. cette sécheresse c'est une catastrophe، يعني هذا الجفاف هو كارثة بالنسبة للسكان pour les paysans. هذه الأولى. الثانية le blessé a succombé استسلم à ses blessures، يعني استسلم للجروح نتاعو. le blessé a succombé à ses blessures. l'incendie الحريق a causé تسبب. l'incendie a causé des dégâts matériels، يعني سبب في خسائر مادية. ثم الجملة الرابعة les victimes الضحايا ont été secourus، يعني منعوهم أنقذوهم ont été secourus. ثم un avion a secouru، يعني avion منعت les survivants اللي هم الأحياء ناقصة اس كما قلت les survivants du naufrage. naufrage اللي هو الغرق اللي يوقع فيه البحر. donc un avion a secouru les survivants du naufrage. إذن باختصار هذه حلول التمرينات الثلاثة الموجودة في الصفحة 18. نتمنى أنكم قد استفدتم منها. إذا لديكم أي اقتراحات أو شيء تريدون أن تفهموه فضعوه في التعليقات. لا تنسوا أيضا الاشتراك بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم. كما قلت الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديوهات مع الأصدقاء حتى يعم النفع. وإلى فيديو قادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.